ألو. لاقيني بالجامعة بكرة على 10 الصبح. شو بدك؟ صار وقت يودعوا حياتهم الجديدة. ما بيطلع لي فنجان قهوة معك قبل ما أفل؟ الركوة كلها رح تطولي؟ إنه حسب، ما بعرف. آخر الليل. شو رأيك تجي تحسبني؟ بحاسبك وبحاسب الأكبر منك كمان. رح فرشيك نق النسوان لوين بيوصل. يوميا بعد الأخبار على MTV.